والف مبروك لك، تقبريني ان شاء الله. وهي بكره رح تستلمي الوظيفة. الله يبارك فيكي يا رب. تبقي فوتي لعنده مشان يقول لك على اللي ما بتعرفيه، بخاطرك. رح تقبرني لامه بنت انا. ان شاء الله. كلوني اياه، كلوني اياه. تفضلي. ما بدي، خذ له الاثنين له. أمولة ايه الاسباب؟ خير شو بكي معصبة؟ درويش اضوي. اضوي. بده يعينها بدالي؟ شو اللي صار له؟ هديك المرة قال انه ما بده غيري وما بده سكرتيرة جديدة، لكن اكيد لما شافها داب بجمالها. بسيطة، انا بفرجيك يا استاذ جميل. كأنك قاعد بقلبي يا درويش. قبل شوي بدي وصي الآنسة أمل تعملهم فنجانين. ليتو صحتين وهلا يا رب. على قلبك. لا يا ابن الرئيس، لا يا استاذ ما بتعرف انت قديش بروق وانت بتشوفك مبسوط. ادعي لي يا درويش، ادعي لي الله يحقق لي اللي ببالي وإلك حلوان مرتب. وربي ربي يبعث لك اللي بخاطرك ويبسطك على الاخر يا رب. كلوني. لا لا ما بدي كلوني، يلا. أما أما. تعال. خير. وين الفنجان الثاني؟ اخذه المدير. اخذ الاثنين. مو تيجيني فوت لي اياهم، حيرتينا واحترنا معك. على كل لا تزعلي، بسيطة، إذا رجعتي بكلامك دقيقتين بكون فنجان عندك. وليش عم تردح لي؟ خلص ما بدي اشرب قهوة. أنسة أمان، أنت شبكي ليش معصبة؟ ما دخلك، اضوي. إيه ما دخلني ما دخلني، رح أضوي. ما في عندي غير هالحل. ألو، مديرية السياحة، لو سمحت بدي مدام هناء. طلعت جولة؟ طيب بتطول لترجع؟ ايوه، يعني هلا بتكون راحت على البيت. شكرا كثير، ما تواخذني على الازعاج. شكرا. مالي غير روح لعندها على البيت.